النهارده هنعمل رز بشوري مع لحمه. الاول هسلق اللحمه، احط التوابل، مستكه ولوري وفلفل اسمر، احط اللحمه، بصله، حبهان، فلفل اخضر، ربع معلقه كركم، ميه حسب الرغبه. انا حطيت 3 كوبايات ميه، هضغطهم واسيبها لحد ما تستوي. للرز هحتاج كوبايتين رز منقوعين نص ساعة، 3 كوبايات مية، ربع كوباية زبيب، بصلة متوسطة مقطعة صغير، 2 فلفل، ليمون مجفف، حبهان اسمر، فلفل وقرنفل. انا حطيت نص معلقة صغيرة زبدة، مش هكتر لان هحمر البصل فينزل منه زيت. هحط التوابل، ميه، ملح. الميه بدأت تغلي، هنزل الرز، معلقة صغيرة خل. على ما يغلي الرز هحمر البصل، هنزل الزبيب، كده خلاص درجة اللون كويسة. هضيف الفلفل، هنزل البصل والزبيب. انا حطيت صاجة ووطيت النار على اقل درجة، هغطي واسيبه يستوي. لما اللحمة استوت حطيت الملح والفلفل الاسمر مطحون وسبتها تغلي غلوتين. دلوقتي طلعتها وهحمرها. انا نزلت شوية زيت اللي حمرت فيه البصل والزبيب. الرز كده خلاص استوى. هشيل الزبيب والبصل على جنب. انا سبت نص الزبيب والبصل والنص التاني هحطه بعد ما غرف الرز. هقلبه كويس. الرز كده جاهز وتمام. ممكن تعملوا معاه اي نوع لحمة تحبوه او كباب او فراخ مشوية. اتمنى الوصفة تكون عجبتكم. لو عجبتكم شاركوا الفيديو مع اصحابكم. شكرا.